عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غيكون على الدراسه في فرنسا بالنسبه للناس اللي باغيين يكملوا قرايتهم في فرنسا وما عارفينش باش غادي يبداو. ان شاء الله في هذا الفيديو غيكونوا جميع المراحل من ا حتى لزد، يعني غنشرح لكم ايطاب باغ ايطاب ديال لا ديمارش كومبيس فرانس. لا بروميير ايطاب اللي كنحتاجو هو تيست دو لونغ، يعني هاد التيست شنو هو الدور ديالها؟ ضروري نكونوا مدوزين واحد التيست كتبين لنا شنو هو النيفو ديالنا في اللغه الفرنسيه. بالنسبه لهاد لي تيست عندنا 3 تيب ديال لي تيست، عندنا تي سي اف والدلف والضلف. بالنسبه للتي سي اف عندنا جوج ديال الانواع، كاين تي سي اف تي بي وكاين تي سي اف ضاب. تي سي اف تي بي يعني الناس اللي باغيين يدفعوا ال 2 ال 3 ماستر ام 1 ام 2 دكتوراه. وبالنسبه للتي سي اف ضاب الناس اللي غيدفعوا ال 1. بالنسبه للتي سي اف ضاب سي ان اوبليغاتور اوبليجي للناس ديال ال 1، يعني الناس اللي هاد العام كيقراو في الباك والعام الجاي بغاو يدفعوا ال 1، يعني اوبليجي دوزو تي سي اف ضاب. الا دوزو تي سي اف تي بي راه ما كيتقبلش ليهم، يعني بلا ما يضيعوش فلوسهم. بالنسبه للناس اللي ما عارفين شنو هو الفرق بين تي سي اف سور اورديناتور و سور بابيي، الفرق هو ان سور اورديناتور كدوز سبيس، يعني كتكون في لاصال كيكون فيها 9 بيرسون ولا 10 بيرسون، وشاك بيرسون كيكون اون فاس مع البيسي ديالو والسيستم كيدوز ليه لي كيسيون نتا كتجاوب. وبالنسبه للتي سي اف سور اورديناتور ديك الساعه مازال كيخرجوا لكم لي ريزولطا بريفيزوار، يعني ابري سومين كتجي تديو اتيستاسيون ديالكم. بالنسبه لتي سي اف سور بابي لا، تي سي اف سور بابي كتعطلوا لي ريزولطا ديالهم كيكونوا باغ 3 سومين، عاد كيكون عندك الحق انك تجي دير لاتيستاسيون. وبالنسبه للسور بابي كدوزو في لاصال فيها 15 بيرسون، وكيكون كيعطيكم ان بتيت كايي وكتجاوبوا في سور بابي، يعني كتجاوبوا في داك الكايي اللي كيعطيوكم. فوالا ان بتيت اكزامبل ديال لاتيستاسيون ديال تي سي اف تيست دو كونيسونس فرونسيز. الا كتشوفوا كيبانوا لكم 6 نيفوات، يعني شاك تيست كيكون فيها توجور 6 نيفو، كاين A1 A2 B1 B2 C1 C2. هادو هما لي نيفو ديال لا لونغ فرونسيز. بالنسبه للكومبيس فرانس كتقول لنا، كتقول لك او مور خاصك تجيب B1 لا نوت تكون 350 بوين، يعني على الاقل خاصك تكون جبت 350 بوين الفوق، يعني من 300 400 يعني الفوق، ما تجيبش اقل من 350 نقطه. وديك الساعه شاك يونيفرسيتي كدير لك كريتيك باش كتقبل في تي سي اف. كاين اللي كتطلب لك بي 2 اكزيجيت، خصك تكون جايب بي 2 اكزيجي، وكاين اللي كتطلب لك سي 1. كل وحده شنو كتطلب وكل واحد شنو النيفو اللي دافع، يعني يقدر يتقبل تكون جايب تي سي اف بي 1 ولكن دافع انت ال 1، يعني كاينين لي زونيفرسيتي يقدر يقبلوك، ولكن انت جايب بي 1 ودافع الماستر ما غاديش يقبلوك، اكيد ما غاديش يقبلوك. ضروري يكون النيفو ديالك يكون طالع، يعني حاولوا تجيبوا مزيان، على الاقل تجيبوا بي 2، على الاقل خصكم تجيبوا بي 2 و على الاقل المهم تجيبوا بي 2. بريباريو مزيان، الا درتوا بريباراسيون راه ضروري غتجيبوا بي 2، راه ماشي شي حاجه صعيبه ما تجيبوش بي 2. وممكن حتى تجيبوا سي 1 ولا سي 2، كل واحد والعزيمه ديالو والاصرار. بالعزيمه والاصرار تقدروا تجيبوا اي نيفو بغيتو بيديكم، غير حيدوا عليكم العجز، يعني العجز ما تعجزوش. هذه النصيحه ديالي غنعطيكم. وبالنسبه للناس اللي ما عارفينش فين كدوزو هاد التيست، كتمشيو لانستيتو فرونسيز، يعني شاك فيلا راه كتكون فيها لانستيتو من اكادير مراكش الفوق، الرباط، فاس، طنجه، راه كيكون كتكون لانستيتو. كتمشيو عندهم كتشوفوا اللي كيعطيكم واحد الكالندري، كتشوفوا لي سيسيون وانتم كتختاروا لا سيسيون اللي عجبكم وكتدوزو وكتختاروا لا سيسيون والتيب ديال تي سي اف، واش دوزو تي سي اف تي بي ولا داب. و ابري كتخلصوا واحد لا سوم دارجون وكيعطيكم واحد الكونفوكاسيون. بالنسبه للفرق بين تي سي اف والدلف والضلف، تي سي اف هو واحد اتيستاسيون كتبقى عندك لمده عامين، صالحه لمده عامين، ابري ما كيكونش عندك الحق تدفع به، يعني خصك تعاود تي سي اف جديد. بالنسبه للدلف والضلف لا، الدلف والضلف سون دي ديبلوم كيبقاو عندك على طول العمر ديالك. Voilà la calendrier. Les sessions disponibles par l'Institut français par les 3 types de tests, soit DELF ou la DALF ou la TCF. وفي هاد ليماج راه كاينه لا دات دانسكريبسيون في لا سيسيون و لا دات ديال التيست، يعني لا دات فين غدوزو ليكزامان.
وانتم شوفوا اناضات اللي مناسباكم ولا سيسيون اللي مناسباكم. يعني فاش كتختاروا لا سيسيون ما تدوزوش تي اس اف، تعرفوا راسكم انكم راه ضابطين داكشي 100%. يعني باش ما تضيعوش فلوسكم هكاك، بريباريو مزيان او بريباريو مزيان وابخي دوزو تي اس اف. يعني ما تمشيوش راسكم خاوي، حيت ضروري بريباراسيون باش انك تجيب نيفو مزيان، خصك تكوني بريباري مزيان. ونتمنى لكم التوفيق. وبالنسبه للناس اللي باغيين يديروا بريباراسيون سواء الدلف ولا الدالف ولا تي سي اف، راه يسولوا في الانستيتو، راه كتعطي لي كود سواغ بالنسبه للناس اللي باغيين يبريباريو التيست باش يجيبوا ان بون نيفو. ونقول لكم بون كوراج ا توس، وما تنساوش ديروا لي اشتراك الا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه ديالي، وديروا لي لايك الا عجبكم. ما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الناس اللي مهتمين بالدراسه في فرنسا. ونقول لكم سلامه حتى لا فيديو الجاي اللي غيكون لا دوزيام بارتي على الدراسه في فرنسا.